السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. في هذا الفيديو غادي نشوفوا الانواع ديال ال TVA اللي عندنا. كاين 7% كنطبقوها في الامور ديال les produits pharmaceutiques. انا كنعطيكم غير بعض الامثله، ما غاديش ندخل معكم في les détails ديال la TVA. هنا فقط غادي ناخذ فكرة عليها، اما من بعد منين غادي نشرح لكم الدرس ديال la fiscalité فديك الساعات غادي نتعمقوا فيها اكثر، d'accord. وعندنا taux ديال 10%. بالنسبة لهاد le taux كنستعملو في les opérations des professions libérales و les opérations financières. بحالاش هاد les opérations des professions libérales؟ بحال المحامين او الدكاتره، بحال les ingénieurs اللي كيقادوا les plans، وكذلك بالنسبة les opérations financières بحال ال service اللي كتقدمو la banque كتكون عليه واحد ال TVA ديال 10%، وكنلقاو le taux ديال 14% كنستعملوه في les opérations de transport. بالنسبة لهاد le taux déjà شرحت لكم في الدرس ديال la facturation. وكاين 20% كنلقاو فيها جميع الامور اللي ما طبقاتش عليها ال TVA ب le taux ديال 7% ولا 10 او 14. يعني اي opération ما طبقاتش عليها هاد le taux ديال 7% او 10 او 14 فكنطبقوا عليها le taux ديال 20%. وهنا راه ما دخلناش بشكل مفصل حيت هادشي كامل غادي نشوفه في الدرس ديال la fiscalité، وكاين شي حاجات اللي ما كتطبقش عليهم la TVA كيكونوا معفيين من la TVA، d'accord. هنا كيتسالى هذا الفيديو هذا، نتلاقاو في الفيديو الماجي ان شاء الله. اللي ما فهم شي حاجة يخليها لي في commentaire او لا يتواصل معايا في الواتساب، اي سؤال غادي نجاوب عليه. Merci pour votre attention.